Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre science concernant le cours de mathématiques. Un dernier chapitre, triangle isométrique et semblable. المثلثات المتقايسة والمتشابهة. Pour le premier paragraphe, triangle isométrique et مثلثات متقايسة. On a trois propriétés. On va commencer par la première, propriété numéro 1. Si deux angles ont leurs côtés respectivement égaux, alors ces deux triangles sont isométriques. إذن إذا كانوا عندنا جوج مثلثات عندهم ثلاثة أضلاع مثنى، يعني كل ضلع مع ضلع كيكونوا متساوية، كل ضلع مع ضلع متساوي، إذن هاد المثلثات sont isométriques متقايسة. إذن مثلا عندنا لو تريونغل A BC، وعندنا أن تريونغل مثلا EFG. إذا كان عندنا كتلاحظوا أنا درت لكم الألوان باش تفهموا. إذا كان عندنا هاد الضلع يساوي هاد الضلع، يعني هاد الكوتي A B، إذا الكوتي A B تيقال الكوتي EF et le côté AC égale le côté G et le côté BC est égal le côté FG. Et ça, donc ABC et EFG, deux triangles isométriques. Voilà. Donc, c'est pour la première propriété. Pour la deuxième propriété, c'est si deux angles, ou bien si deux triangles ont un angle égal، يعني إذا كانوا مثلثين عندهم زاوية متساوية ومتقايسة، وهاد لي زونغل هما هادو، مثلا عندنا هاد الزاوية متقايسة مع الزاوية، وهاد لي دو زونغل compris entre deux côtés respectivement égaux. يعني غيكون هاد الضلع يساوي هاد الضلع، وهاد الضلع يساوي هاد الضلع. إذا هاد الضلع وهاد الضلع بيناتهم هاد الزاوية، وهاد الضلع وهاد الضلع بيناتهم هاد الزاوية. إذا هاديك الساعة يمكن نقولو هادوك لي دو تريونغل سون ايزوميتريك. نعاود لكم نوضح، نحاول ندير لون آخر، نديرو الأزرق. إذا إلا كان عندنا مثلثين عندهم زاوية متقايسة، هاد الزاوية غنسمو مثلا هاد A B C، وهذا E F G. إذا عندهم زاوية متقايسة، إذا عندهم هاد الزاوية هي هادي، عندهم BAC تقايس الزاوية FEG، وهاد الزاوية وهاد الزاوية بيناتهم عندنا واحد الضلعين متقايسين، يعني غيكونوا متساويين. إذا عندنا هاد الضلع AB كيساوي هاد الضلع EF. يقدر يكون هاد AB يساوي حتى هذا، المهم واحد فيهم، ولا خدينا الآخر عاوتاني، إلا خدينا AC غيساوي الضلع الثاني. إذا AC يساوي الضلع إما هذا إما هذا، تساوي EG. إذا لا عندنا هاد ثلاثة يمكن لينا نقولو دونك يسون، يعني هاد المثلث ABC et EFG sont isométriques، مثلثين متقايسين. Voilà. Pour la propriété numéro 3, si deux triangles ont un seul côté égal، يعني عندهم غير ضلع واحد متساوي، compris entre deux angles respectivement égaux، alors ces deux triangles sont isométriques. Voilà. نحاول نشرح لكم العربية. إذا كانوا عندنا
مثلتين، ها هو A B C E F G ont ان كوتي égal، يعني هم درع متقايس. يعني مثلا خدينا الدرع، خدينا مثلا الدرع، حنا نحاول نبدلو مثلا منديروش اف جي، نحاولو نديرو مثلا هذا، باش نغيرو شوية. إذا إلا كانت بي سي تساوي الدرع اف جي، وعندهم كومبخي اونتخ دو اونغل ريسبكتيفمون ايكو. إذا ندير لكم واحد لون آخر. إذا هاد الدرع هذا إلى اونتخ هاد لونغل وهاد لونغل، وهاد الدرع هذا اونتخ هاد لونغل وهاد لونغل. إذا داكشي علاش بدير لكم باش تعرفوا هادوك الزوايا. إذا بالنسبة الزاوية الأولى A B C هي هذه A B C، تقيس مثلا تقيس لنا وحدة من الجوج. إذا مثلا نديروها تقيس هذه F E G، يعني هذه. إذا A B C تقيس F E G، ونديرو واحد لون آخر باش تفهموا. وبالنسبة للزاوية الأخرى هذه اللي هي هذه ACB تقايس الزاوية اللي بقات هي هذه، نسموها EGF. إذا اللي عندنا هادو، إذا يمكن لي نقولو ABC و FG سون دي triangles isométriques. Voilà pour ces trois propriétés concernant les triangles isométriques. On va en prendre comme exemple ABCD est un parallélogramme، يعني متوازي الأضلاع. Que peut-on dire des triangles ABC et ADC؟ هذا متوازي الأضلاع. باش كنحاول ندير لكم الترجمة. إذا هنا غنحاولو نرسمو متوازي الأضلاع، راه كيكون عندو حامل الضلعين متوازيين. إذا عندنا A B C D. فوالا. إذا قالوا لنا بغاو يعرفوا هاد لي تريونغل A B C، نحاولو نديروهم بالألوان. إذا A B و C. إذا هو هذا، هو هذا المثلث الأول. أي A D C نحاولو نديروه بواحد اللون آخر، A D C نديروه بالأصفر. وهذا يعني كتلاحظوا كاين واحد الضلع ها هو بوحدو كومن. إذا أول حاجة عندنا هو عندنا AC est un côté commun، يتسمى ضلع مشترك العربية. ضلع المشترك هو هذا، كينتمي للمثلث الأول اللي هو ABC، وكينتمي للمثلث ADC. راه من هنا تعرفوها. إذا هنا عندنا AC، AC هي وهي AC، ضلع مشترك. عندنا عاوتاني هاد الضلع AB يساوي الضلع DC، وعندنا AB يساوي DC. علاش AB يساوي DC؟ لأن ABCD est un parallélogramme، توازي الأضلاع. وعندنا عاوتاني هاد الضلع هذا BC يساوي AD. علاش؟ تا هو نفس الشي، نتوما تحاولوا تكتبوها. إذا هنا عندنا ثلاث أضلاع متقايسة، يعني متساوية. عندنا ثلاثة أضلاع، الضلع الأول راه مشترك، والضلع الثاني نقولو selon la première propriété de l'isométrie, alors ABC et ADC sont deux triangles
ايزومتريك. حنا خدمنا ب لا بروميير بروبريتي، يعني الأضلاع، 3 أضلاع 3 كوتي سون إيغو. كاينة طريقة دوزيام ميثود نخدمو ب 2 كوتي اي ان اونغل، وكاينة لا troisième méthode نخدمو ب 2 زونغل اي ان سول كوتي. نخلي لكم هذا كوم اكزرسيس تقدر تحطوه في لي كومونتير، ولا نحاول نصح لكم باش نحاول نشوفو لي تريونغل سومبلابل. يعني كما وضحت لكم هنا دوزيام ميثود بروبريتي نيميرو 2، ونقدروا نديرو التروازيام ميثود بنفس التمرين، نحاولو نخرجو باش تستافدو أكتر. Pour la deuxième paragraphe, triangle semblable, المثلثات المتشابهة. Pour la première propriété, si deux triangles ont 3 côtés 2 à 2 proportionnels, alors ils sont semblables. نوضح لكم، إذا اللي كانوا عندنا مثلثين A B C و E F G عندهم 3 أضلاع متناسبة، هذه بروبورسيونيل كتسمى متناسبة. متناسبة مثنى، يعني متناسبة مثنى. إذا نوضح لكم هذه، إذا كيكونوا مثلثين متشابهين. إذا مثلا خدينا هاد الضلع أ بي، درت لكم هنا الألوان الأزرق، وحاول نبدل الأضلاع باش منبقوش في نفس السياق. إذا أ بي اللي درناها علاش؟ على اف جي خاصها تكون تساوي لينا. مثلا هاد الضلع أ سي ندير لكم بالأخضر مقسم على الضلع اف، ومقسم بطبيعة الحال بي سي على هادوك كيقول لك مثنى على الضلع او جي. يعني مثنى هي هاكا، انا نوضحها لكم مزيان. يعني هاد التناسبية هادي كتساوي هادي، وعاود تاني التناسبية التانية هادي كتساوي هادي، وآخر تناسبية هي هادي كتساوي هادي. إذا 3 مثنى. فوالا بوغ لا بروميير بروبريتي، يعني كيكون تناسب في الأضلاع. بالنسبة لا دوزيام بروبريتي، si deux triangles ont 2 angles respectivement égaux, alors ils sont semblables. إذا لقينا واحد دو تريونغل عندهم 2 زوايا متقايسة، إذا كيكونوا متشابهة. ونسيت ما قلت لكم في لا بروميير بروبريتي، هذوك لي دو تريونغل راه ما كيكونوش ماشي بالضروري يكونوا قد، يقدر واحد يكون كبر من الآخر. إذا كانوا قد راه حالة خاصة، هاك الساعة راه كيكونوا متقايسة، وراه هي بطبيعة الحال كانوا متقايسة مثلثين متقايسة راه بطبيعة الحال متشابهين. إذا هنايا نشوفو البروبريتي نيميرو 2. إذا هنا مثلا عندنا هاد الزاوية هادي كتساوي هاد الزاوية غنسموها بي أ سي، تقايس الزاوية اف او جي. ومثلا ندير واحد اللون آخر، نقدرو نلقاو مثلا هادي تقايس هادي. إذا عندنا أ سي بي تقايس او جي اف، او اف جي بحال اف نجاوب اف. إذا إلا كانوا عندنا زاويتين بطبيعة الحال الزاوية الثالثة غتكون متقايسة. حنا كنخدمو بجوج زوايا، على شنو المجموع ديالهم 180 ديال في المثلث. إذا كنخدمو إذا هاد البروبريتي كتعطينا أن أ بي سي اي او اف جي سون سومبلابل، دو تريونغل سومبلابل. إذا هاد البروبريتي هي اللي نركز عليها في الأول. إلا قالك مونطخي كو دو تريونغل سون سومبلابل، نحاول نفكر في هذه هي الأولى. نقلب على لي زونغل، ديما نقلب على لي زونغل. نشوفو لا ديرنيير بروبريتي لا تخوازيام.
Pour la dernière propriété numéro 3, si deux angles si deux triangles ont un angle compris entre deux côtés respectivement proportionnels, alors elles sont semblables. نوضح لكم. إذا كانوا عندنا مثلثين دو تريونغل مثلثين A B C et E F G عندهم واحد لونغل، مثلا عندهم واحد لونغل نختارو مثلا اختارينا هاد لونغل A، إذا مثلا غنختارو هاد لونغل E، إذا عندهم لونغل إيغو، عندهم B A C اللونغل هنا راه إيغو، اللونغل إيغال ولا إيغو إيغال، إذا بي أ سي تيغال اف او جي. إذا أولا كنركزو على الزاوية الأولى من بعد. إذا فينهم الأضلاع اللي بقاو لينا نحاولو نديروهم. إذا إلا كانت هذه هي الزاوية إذا غيبقى لينا هاد الضلع محصورين ما بين الزاوية، كاين هاد الضلع وهاد الضلع، وكاين هاد الضلع وهاد الضلع. إذا نبداو بالضلع الأول اللي هو أ بي، نقسموه على اف، خاصو يساوي لينا الضلع أ سي مقسم على او جي. إذا هذه هي التخوازيام. إذا غنقولو ديك الساعة أ بي سي او اف جي سون دو تريونغل سومبلابل. إذا هذه هي التخوازيام بروبريتي. من بعد نحاول ندير لكم بعض التمارين باش نوضح لكم الصورة. أبيانتو.